अस्सलाम वालेकुम। आज एक ज़रूरी काम हो रहा था, इसलिए ज़रा देर लेट हो गया हूँ मैं, 5-10 मिनट। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द समिअ अल्लाहु क़ौलल लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया सनक्तुबु मा क़ालू व क़त्लहुमुल अंबिया बिग़ैरि हक़्क़िन व नक़ूलु ज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़ ज़ालिका बिमा क़द्दमत ऐदीकुम व अन्नल्लाहा लैसा बिज़्ज़ल्लामिल लिल अबीद। अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा अहदा इलैना अल्ला नु'मिना लिरसूलिन हत्ता यातियना बिक़ुरबानिन ताकुलुहुन नार क़ुल क़द जाअकुम रुसुलुम मिन क़ब्ली बिलबय्यिनाति व बिल्लज़ी क़ुल्तुम फ़लिमा क़तलतुमूहुम इन कुंतुम सादिक़ीन। ये दो आयात जो मैंने पहले तिलावत की हैं, इनकी तफसीर जारी थी। في الدرس الماضي كنت أشرح وأفسر هاتين الآيتين عندما كان وقت الدرس قد انتهى، فلكنني قبل أن أبدأ الدرس أريد أن أذكر مرة أخرى زلزلة اليابان وخدمات الجماعة الإسلامية الأحمدية في هذا السدد للمتضررين. فهناك كثير من اليابانيين الذين هم يرغبون في هذا الذكر، فهم يتمتعون بذلك عندما يسمعون هذا الذكر، فهم يسعدون ذلك وهم ينشئون العلاقة بالجماعة الإسلامية الأحمدية ويقوون هذه العلاقة. فإنني قلت للجماعة هناك إن الذين خدموا هنا قدموا هذه الخدمات منهم بعض اليابانيين أيضا، فيجب أن يرسلوا إلي كل هذه الأسماء لكي أقرأ كل هذه الأسماء. فالذين يسمعون أسماءهم سوف يعجبون بذلك، فسوف تسجل خدماتهم أيضا. فهؤلاء هم أرسلوا إلي هذه القائمة، فأقرأ عليكم هذه القائمة لهذه الأسماء، أسماء الخادمين. فترتيب الأسماء الخادمين الذين هم قدموا هذه الخدمات ويستمرون في ذلك، فمنهم أطهر محمود ومحمد يونس وعقيلة منيب. هذه زوجة أمير الجماعة هناك، وابنته منصورة منيب، ثم حافظ محمد جمدد عارف ومقبول أحمد شاد وسيد مشهود أحمد منصور أحمد قادياني كاتونا کا هيرو. فإمام صاحب هل هذا اللفظ صحيح؟ تاكا هيرو. وتنویر احمد، سید طاہر جنود، ناصر ندیم بٹ، چودھری محمد اسلم، آصف بیگ، عابد بیگ، مظفر احمد قادیانی، لقمان احمد، نصیر احمد ناصر، قیصر نصیر، مصطفیٰ ظفر، مصطفیٰ ملک صلاح الدین، شیما ہارا ڈارچی، یوکاسی کی زارا، صحیح آزا، ہیرو تاکا اور ماتسوری، ٹھیک صحیح، شون ماتسوری، طلعت محمود، مغو می اوغشی، وارارا میچی ناتسو یاما ہوں، انور احمد، احسان اللہ و ناصر بھٹی، مرزا نصیر احمد، احمد الودود، فرحت رفیق، سید رفیق شاہ، مسعود احمد انجم. ثم يبدأ مرة أخرى الأسماء الصعبة: ماساهيتو وتاناكا، ماساهيتو، تاناكايا، تاناكاتو. فهذا كان هناك ضابط شرطة مخلص جدا، هل تتذكر أنه كان معنا في جولتنا؟ تاناكا المحترم. لم أسمع اسم هذا تاناكا المحترم، فربما هذا نفسه وربما هذا الاسم هو مشهور هناك. على كل حال، وهناك ميسوزو تاناكا ويوشي أكي إيسوكا موتو. إيسوكا موتو هذا صحيح. إيسوكا مكتوب أمامي إيسوكا وإيسوكا موتو، ماساجاكا وإيسوكا موتو. فربما
كلاهما من العائلة نفسها، روميكو تاناكا وعائشة بٹ، منصور رفیق، طاہر احمد بھٹی وعبد القيوم، نعيم أحمد، محمد نعيم. فهؤلاء هم من غير الأحمديين، وبفضل الله تعالى هم يقدمون الخدمات بفضل الله تعالى، فجزاهم الله تعالى خير الجزاء. فيجب أن يجعلهم لا يبكيهم من غير الأحمديين ويبكي ويجعلهم أحمديين. هؤلاء الأربعة سيد مهدي ومحمد نعيم ومنتو البنغالي ومنيب الرحمن البنغالي، وكل هؤلاء الأربعة هم مخلصون جدا ولكنهم ليسوا أحمديين. ثم بين فيتنامي وساين فيتنامي والشاهد أحمد سندي، حارس عبد الشكور ونديم أحمد ويوجي ساكا، نورو كاواسي وميغوني چوكا موتو وسيتسو موغوشي وشورجي أكو مورا وتاتيشي تورا وهيروكي شوكا وناويا شوجا وإيشيباكي. فعادة لم يكتب معهم كلمة مستر، لكن مع هذا كتب هناك كلمة مستر، وربما لهذا لأن معه زوجته أيضا، فربما وأيضا مستر إيشيجاكي ومسز إيشيجاكي ومسعود مبشر فتويوي يوكوما وزيوكوما ناغاشيما. فهؤلاء 71 مخلص، هؤلاء الذين هم يسيرون المخيم، فكل هؤلاء هم يجتهدون ويسعون ليلا نهارا. ثم هم أبرزوا بعض الأسماء أولئك للذين هم من البداية كتب يجتهدون كثيرا وبإخلاص، ومنهم أطهر محمود ومقبول أحمد شاد وتنوير أحمد وناصر نديم بٹ وعابد بيغ وناصر أحمد بھٹی. فكل هؤلاء هم يقدمون الأعمال بإخلاص ويقدمون الخدمات بحماس، لكن هؤلاء الستة هم بارزون في ذلك. وفي هذا الزمن أريد أن أذكر أنه يجب أن تذكروا للذين هم يقدمون الخدمات لأهل البوسنيين. فهنا في جماعة يوكي أيضا وفقت كثير لخدمته، وخدام الجماعة وخدام الأحمدية وأحمديون أيضا، وهؤلاء هم قد أرسلوا الشاحنة السابعة. ففي كل شاحنة هناك بعض الأمتعة الغالية جدا، أحيانا تصل قيمة هذه 100,000 و 150,000 دولار. فبالإضافة إلى يوكي، جماعة ألمانيا باستمرار ترسل الشاحنات، وجماعة نرويج أيضا بفضل الله تعالى توفق لذلك. وهناك بعض البلاد الأخرى هم أيضا بشكل جماعي يقدمون الخدمات. فأرجو أن تذكروا كل هؤلاء الناس في دعواتكم، وخاصة هؤلاء يقدمون الخدمات في رمضان أيضا. فهؤلاء هم يقدمون المساعدة للبوسنيين، وأنتم أيضا ادعوا لإخوتكم المظلومين البوسنيين. وفي هذا الزمن أريد أن أقول لأمير الجماعة في سيراليون الذين هم يقدمون الخدمات ويساعدون للمتضررين بمنتهى الإخلاص والحماس. وهناك شكل فريق بشكل خاص لمساعدة هؤلاء الذين هربوا من المناطق المتمردين. فهذا الجانب أيضا يجب ذكره وجدير بالتنبيه. اذكروا في دعواتكم سيراليون، فهناك دمار شامل، فهناك بعض الأعمال باسم المتمردين، لكن هذا اسم البغاة والمتمردين، لكن في الحقيقة وراءهم هذا المتمرد تايلر، وهو مدعوم من قبل القوى الخارجية. فهو أيضا كان قد بقي في السجن أيضا في CIA أيضا، فعندما أطلق سراحه من هناك وعاد من هناك، وهو دبر ونظم كل هذه الأعمال، أعمال النهب. فبعض الناس هم يشككون في ذلك، لكن الله أعلم ما هي حقيقة الأمر. فهو الذي فهذا الرجل هو أصل الفساد والخبث.
فهو الذي يدبر كل هذه الأعمال للظلم. فلكن هنا في سيراليون أقيم شخص افتراضي، وليس افتراضي هو لكن شخص بسيط وعادي، أقيم فباسمه يعمل. هذا الرجل هو يقدم أمام القوى الغربية أنه هو متمرد، وأن أهل الشمال هم يتمردون ضد الجنوبيين، فمع أنه لا يوجد هنا في هذه القبائل أي تقسيم وأي توزيع مثل الشمال والجنوب، وليس هناك. هؤلاء المتمردون لا يريدون الإتاحة بالحكومة، فهؤلاء هم ينهبون ويسيطرون ويشعلون النار ويعودون، فليس هذا التمرد ضد الحكومة حيث هم يريدون أن تغيير الحكومة، بل إنهم يهمهم النهب، وهؤلاء ينهبون كل واحد. فهؤلاء لم يتركوا المؤسسات الدينية أيضا، فهم يدمرون الكنائس والمساجد لحد سواء. فهناك هذه الأعمال الخبث والاضطهاد، فهؤلاء قطاع طرق ولكن يتلقون الدعم من الخارج، فمحطاتهم خارج سيراليون، فهؤلاء هم يعودون إلى هناك ويتدربون هناك ثم يعودون مرة أخرى إلى هناك لكي ينهبوا. وهؤلاء يستهدفون المناطق الغنية بالجواهر والذهب والمناطق الزراعية التي تنتج الرز، ففي هذه المناطق هؤلاء استهدفوها بشكل عام. وفي هذه المناطق أيضا يتواجد الأحمديون أيضا بكثرة، فهؤلاء الأحمديون هم يخرجون عند الهجمات إلى الغابات، لكن عندما أو إلى المناطق التي للجيش السيراليوني سيطرة، لكن عندما يعودون إلى البيت يجدون بيوتهم محروقة ومنهوبة. فهذه كارثة قومية، فإن ما تقدمها الجماعة الإسلامية الأحمدية فهي لا تؤثر كثيرا، فإن هذه المناطق وهذه المتضررون هم بحاجة إلى عشرات الملايين من الدولارات. فلهذا إنني بعد هذه المقدمة أريد أن أقدم هذا المشروع وأحرضهم أنه يجب على الأحمديين أن يتصلوا بالمؤسسات العالمية الذين هم تقدم هذه المساعدات. ففي رأيي إذا أرسلت المساعدة من قبل مالايا وسنغافورة سفن الرز، فإن يمكن أن يؤثر ويسد الجوع لهؤلاء المتضررين. وكذلك الثمن من أوروبا والزيوت التي تجتمع عندهم مثل الجبال فهي أرسلت إليهم، وكذلك يجب أن ترسل إلى هناك. ثم أهل كندا أيضا هم جيدون في الخدمة وهم متحمسون لذلك. فكل هذه المؤسسات المانحة عالميا للمساعدات فيجب أن يتصل بهم الأحمديون محليا ويشرحوا لهم هذه الأوضاع ويقولوا لهم أننا نستعد لتقديم تعاوننا محليا. وهذه ثقة بفضل الله تعالى موجود في كل مكان، أن الجماعة الإسلامية الأحمدية هي تقدم بكل إخلاص وصدق. أما هذه المنظمات غير الحكومية هي تخدم الأموال الكثيرة، ولهذا من شقاوة أفريقيا أن البلاد الأوروبية وخاصة هولندا مثلا هي كانت تريد هذه البلاد الأوروبية كانت تريد أن تقدم المساعدة من خلال هذه المنظمات الخيرية، لكنهم جربوا أن هذه المنظمات هي كانت تخدم هذه المبالغ الكثيرة، فهذه المناطق المتضررة لم تكن تعرف بهذه المساعدة شيئا، فلهذا هؤلاء انسحبوا. فلكن بعض الحكومات هي اتصلت، بعض المسؤولين الكبار اتصلوا بنا وهم قالوا وأبدوا لنا أن نظن أن جماعتكم هي تستطيع أن تتولى هذه المهمة، لهذا اتصلوا بنا لكي نتخذ الموقف وندبر. فبما أن هذه المساعدة ليست للجماعة الإسلامية الأحمدية بل هي المساعدة التي سوف نتلقاها من هذه البلاد هي مساعدة للإنسانية، فللإنسانية المتضررة، فلهذا نحن نتحمل ونتلقى كل هذه المساعدة، لكن سوف ننفقها حيث
يريدونهم هؤلاء. لهذا إنني أقدم هذا المشروع، وأمير الجماعة في يوكي موجود هنا ويسمع، وقد أخبرني قبل هذا أن بعض المنظمات اتصلت بنا فهم قالوا أن نتقدم ونحن ونسهل مهمتهم. ومن في اليابان أيضا عرفنا أن بعض المؤسسات تريد أن تخفف أعباءهم، وهي تريد أن تقدم هذه الأعباء للجماعة، فليست عندهم المنظمات الأمينة، فهم يقدمون هذه المساعدة للجماعة الإسلامية الأحمدية لكي تقوم بالمواساة والديانة. فهذه هي باختصار تقرير المساعدة. ثم في بوسنيا أيضا يستمر هذه المساعدة بفضل الله تعالى. فهناك في بعض الجماعات في بعض البلاد أيضا يجب أن تكون هذه الشعب والمكاتب للمساعدة العامة، فيجب أن تقدم هذه المساعدة للمتضررين. وفي باكستان أيضا وفي الهند أيضا في بعض المناطق يجري هذه المساعدة بفضل الله تعالى، لكن بعض التعصبات تحول دون هذه المساعدة، فهذا نواجه هذه المشكلة. فحيثما لا توجد هذه التعصبات الدينية فبفضل الله تعالى إن الجماعة الإسلامية الأحمدية على نطاق واسع تقدم الخدمة للإنسانية. فعندما غدا ذكرت كوبي، فعندما سمع كل هذه المشاكل فإن أول ما تلقيت هذا التبرع دون أن أحرض على ذلك فمن عبد الرحمن سار عبد الرحمن، فتلقيت الشيك 200 جنيه فجزاه الله تعالى. فالمساعدة الثانية قد تلقيت من الدكتور مسعود السنوري من راولپنڈی باكستان، فأرسل لي 50,000 روبية للمساعدة في هذا الإنفاق في هذا بند. فإنني لم أنشر هذا المشروع بشكل عام، فنحن بشكل عام نقدم هذه المساعدة، فنحن نخرج هذه المبالغ من الصدقات والزكاة. بالإضافة إلى ذلك بعض الأغنياء هم من عند أنفسهم يقدمون هذه المساعدة، لكنني لم أقدم هذا المشروع، لكن هؤلاء هم بما أن هذين الاسمان تبادرا، ولهذا ذكرت اسميهما للدعاء. لقد تلقيت من المولوي دوست محمد صاحب فاكس أرسلها بعد درس الأمس، قال فيها عن الروايات الواردة في البهقي وغيرها من الكتب، وذكر فيها أن هناك حديثا يفيد أن كل هذه الروايات هي ساقطة الاعتبار ولا يوثق بها ولا ثقة لها. فإنني أريد أن أقول إن هذا الموضوع هذه التفاصيل كلها موجودة عندي، لكن يوم الأمس لم يكن عندي وقت ولهذا لم أتقدم. فالآن أخبركم أن ما هي الروايات التي تسربت واشتهرت، وهذه الروايات عجيبة غريبة، وهي بخصوص قتل الأنبياء اشتهرت هذه الروايات وهي عجيبة وغريبة. أين ذهبت هذه الروايات وأين هذه الآن؟ فهي هذه موجودة هنا. المستدرك للحاكم يقال إن زمنه 400 الهجري، أو ففي صفحة 562 ذكرت أنه قد توفي في 1405. فيقول الإمام حاكم أنه كان يتبع مقاييس إمام البخاري ومسلم في كتابه المستدرك، والمقاييس التي قاس عليها رواياته. معنى ذلك إذا كان الإمام البخاري ومسلم لم يقبل بعض الروايات، فهذا قد صدقها وأخذها في كتابه. فهذه دعوة بعد 400 سنة تقريبا، وهذه جماعة هذه الروايات. في هذا الكتاب هناك بعض الروايات التي لا نجد لها أثرا في الكتب القديمة. فمثل هذه الدعوة كمثل شخص إذا ادعى شخص بعد 300 سنة من اليوم أي عالم أحمدي وادعى أنه يكتب كتابا عن روايات عن زمن المسيح الموعود عليه السلام، ويسجل في هذا الكتاب بعض الروايات التي لم يسجلها المولوي دوسمان في تاريخه. فإذا ادعى أنه يتبع نفس المقاييس التي كان يفحص بها المولوي محمد دوست محمد صاحب، وإذا ادعى أن هذه الروايات صحيحة حسب تلك المقاييس، فمن الذي سوف يقبل هذه الدعوة؟
इस्लाम के ज़माने की। فلا عقلانية في هذه الدعوة. فهذه الروايات لا يقبلها أي إنسان بسيط وعادي، فأي صاحب العلم بسيط. فالروايات التي لم يذكرها الإمام بخاري فهي تناقض هذه الروايات البخاري. مهما ادعى الإنسان بالمقاييس والمعايير فالشهادة الداخلية للروايات هي تقرر أنها صحيحة أم لا. فالإمام بخاري رضي الله تعالى عنه لم يكن له أن يقبل هذه الروايات الغير معقولة فهي غير مقبولة، لأن كذبها الداخلي يثبت ذلك. هناك روايات عن قتل الأنبياء، بخصوص قتل الأنبياء، فهذه الرواية مروية عن ابن عباس، فهذا الراوي هو ثقة جدا وهو يوصل الروايات على النبي صلى الله عليه وسلم. فهذه الرواية تقول أن عيسى ويحيى عليهم السلام بعث في 12,000 من الحواريين. يعني عيسى ويحيى كان كلاهما 12,000 حواريين. فأما عيسى عليه السلام فنجد ذكر 12 من الحواريين له، ولكن لا نجد ذكر 12,000 من الحواريين. وكان فيما ينهونهم عنهم نكاح ابنة الأخ، ولكننا لا نجد هذا الذكر في تعليم عيسى عليه السلام. فالآن أقول لكم قصة ما هي الحقيقة. فقد وجدنا عن هيرودوس رواية تفيد أنه كان معجبا بزوجة أخيه فيليب، وكان يريد أن يتزوجها، وكان يحيى عليه السلام ينهاه عن هذا العمل السيء فدبر قتله. وتفصيل ذلك أن هيرودوس لم ينزعج من هذه النصيحة، وهذا أمر آخر هل قبلها أم لم يقبل. لكن المرأة التي كان يحبها هي غضبت كثيرا وأثارته مرارا ضد يحيى عليه السلام، وأخيرا طلبت من ابنتها أن تطلب من هيرودوس رأس يحيى. فرواية نهي عن نكاح ابنة الأخ من الإسرائيليات وقد وجدها صاحب المستدرك فخلت ولم يتوصل إلى الحقيقة. فالواقع أن هيرودوس كان سيحتفل بعيد ميلاده، وابنة أخيه كانت راقصة جيدة، فطلبت منها أمها أن ترقص في هذا الاحتفال. فإذا أعجب بها الملك وسألها حاجتها فلتطلب منه رأس يحيى، فهكذا حدث. فحين سألها الملك عن حاجتها قالت حاجتي أن تذبح يحيى بن زكريا، فقال لها سليني غير هذا، لكنها أصرت على رأس يحيى. والجدير بالتنويه أن طلب رأس فلان أسلوب القصص والأساطير. على كل حال فأبت تلك الابنة لأن أمها كانت قد أكدت لها وأوصتها، فسألته أن يقدم لها رأس يحيى في طشت في نفس المجلس. فدعا هيرودوس يحيى فذبحه بيده. عفوا، إلى هنا قدمت لكم ملخص ما ورد في الكتاب المقدس والروايات الأخرى. أما المستدرك فيقول إن ابنة أخيه نفسها كانت حبيبة هيرودوس، فهي طلبت منه رأس يحيى حالا في نفس المجلس. فدعي يحيى من حيث كان مسجونا في القلعة، فذبحه بيده وقدم رأسه لها في طشت، وهكذا كسب رضاها. وكان تأكيد لا يسقط الدم على الأرض لأنه كان يخشى الوبال بسبب ذلك، لكن كثرة من الدم سقطت رغم الحذر الشديد وبدأت تغلي ولم تنتفي رغم المحاولات الكثيرة المكثفة. فلم تزل تغلي حتى بعث الله بخت نصر عليهم، فجاءته عجوز من بني إسرائيل فدلته على ذلك الدم، فألقى الله في قلبه أن يقتل على ذلك الدم منهم حتى يسكن، فقتل 70,000 منهم من سن واحدة حتى سكنت تلك الكثرة. فسكنت هذه الكثرة التي لم تكد تنتفي من زمان. فما أعظم هذه المعجزة، فلا تستطيعون أن تتصوروا كم ما أكبر وأعظم هذه المعجزة، لأن بخت نصر كان قد هاجم هذه المنطقة وبني إسرائيل قبل 586 سنة،
قبل المسيح ويحيى ودمر كل شيء، وكان قد عاد إلى بلاده ومات موتا طبيعيا. فهذا ما حدث هذا قبل 586 سنة. فما أعظم هذه المعجزة، فهي عميقة ومضاعفة، حيث بخت نصر أحياه الله من جديد، وهو هاجم مرة أخرى وحكم هذه المنطقة، ولكن هذه التفاصيل لا نجدها في التاريخ. فهناك القصص الكثيرة التي توجد فيها لكنها غير موثقة في التاريخ. فتلك الكترة سكنت من الغليان، فهذا هو معيار الحاكم في المستدرك الذي يقال أنه بدرجة البخاري، فإنا لله وإنا إليه راجعون. ففعلا إذا كان هذا هو معيار الحاكم في المستدرك، فلا بد أن نشيد بفراسة البخاري حيث لم يسجل هذه الرواية في كتابه. فهذه الرواية هي سخيفة لدرجة لا يقبلها أي صاحب علم بسيط. فهؤلاء المحدثون هم جمعوا الروايات الكثيرة من هنا وهناك، وقد أفسدوا مزاج الفقهاء مستقبلا، لأن الفقهاء هم بناء على هذه الروايات أسسوا على هذه الروايات فتاواهم. فقد حصلت الفوضى في هذا النظام، في نظام الفتاوى. فإن الأحاديث النبوية التي نجد فيها ذكر يحيى عليه السلام، فأنا إلى الآن لم أجد أي حديث ذكر فيها النبي صلى الله عليه وسلم أنه قتل يحيى. فهذا من المهم جدا أن كل هذه الروايات التي تذكر هي مرسلة، يعني إن الرواة لم يذكروا أنهم سمعوا من النبي صلى الله عليه وسلم. فمثلا من هذه الروايات هناك رواية في كنز الأمال، فصاحب هذا الكتاب كنز الأمال هو حضرة العلامة علي المتقي، وهو كان توفي في سنة 975 من الهجرة. فهذا من المتأخرين جدا. فقد ورد في هذا الكتاب ويقول: الشهيد ابن الشهيد يلبس الوبر ويأكل الشجرة مخافة ذنبه، يريد يحيى بن زكريا. فيقول هذا المؤلف أن هذا هو الدليل على قتل زكريا. فلأنه يستشهد على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم. وكيف يستشهدون على قتل يحيى حيث لم يقولوا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، بل أحد الرواة يقول أن شهيد ابن شهيد يعني زكريا ابن يعني يحيى ابن زكريا، فهو كان يلبس الوبر وكان يأكل الشجرة مخافة ذنبه. يقول حضرته هناك رواية. فهؤلاء المؤلفون يستشهدون من هذه مثل هذه الروايات أن يحيى عليه السلام قد قتل، ونعوذ بالله من ذلك. يقول حضرته: إلى الآن أنني لم أجد أي روايات قطعية قطع جزم فيها النبي صلى الله عليه وسلم بقتل يحيى. فهناك استنباط من بعض الروايات، لكن ما يجب علينا أن نبحث في ذلك، فيجب أن ندبر وندرس كل هذه الروايات، وبعد ذلك سوف يمكن أن نتوصل إلى أي حقيقة ونقرر هل نتابع هذا البحث أم لا، وما كيف يمكن أن نستدل من هذه الروايات. فبخصوص هذه البحوث أريد أن أوضح أن كل هذه الأمور ليست افتراضية، بل قد وجدنا بعض الشواهد التي تولد الاحتمال والإمكان أنه بذلت الجهود لقتل يحيى لكنه أنقذ من القتل والموت. فهذه الرواية التي قدمتها لكم من المستدرك. الآن نعود إلى الرواية الأولى. فيعني برنامج رواية الاحتفال بعيد الميلاد، حيث كان قد دعي عدد كبير من كبار القوم والأشراف. هذا الاحتفال بعيد الميلاد الذي دعي فيه عدد كبير من كبار القوم كان قريبا من بيت اللحم في الشمال، فمن غير المقبول أن يدعى كل هؤلاء الأشراف في القلعة شرقي البحر الميت، حيث كان
تجري الحروب سابقا، وكانت المنطقة خطيرة، وهي تقع على بعد 70 ميل من المدينة التي كان الأشراف من سكانها. فقد عرفنا أن جميع الضيوف في هذا الاحتفال، جميع الضيوف المدعوين في هذا الاحتفال من سكان المدينة الواقعة على مسافة 70 ميل من البحر الميت، حيث كان يحيى عليه السلام مسجونا في قلعة. فالروايات القديمة تقول أن هيرودوس لم يقتله بيده، وإنما طلب إحضار رأسه بعد القتل، فأحضر له وهم كانوا ما يزالون في الاحتفال. فهذا الحادث مشكوك فيها. وثانيا يقال إن هيرودوس حين سمع عن معجزات عيسى عليه السلام حسب أن يحيى عاد إلى الحياة، ومن هنا نقدر أن هناك كانت أمور اشتهرت باستعادة يحيى الحياة. وفي هذا الصدد ما توصلنا إلى البحث ألخص لكم تفاصيل هذه البحوث التي قمنا بها، لئلا يزعم العلماء أن هذه الأمور سخيفة نهائيا. الحقيقة أن يحيى عليه السلام الذي نتكلم عنه هو يحيى المعمدان، وهناك يحيى المصلح آخر وله مقام سام جدا، فهو قد بوضوح جدا تنبأ ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم وعن الإسلام، بل تنبأ عن بعثة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. وهذه النبوات هي مزودة بالشهادات السماوية، ولهذا يحيى درجة كبيرة، حتى جميع الباحثين والمحققين هم يكرمونه ويذكرونه بعزة. فإذا كان إنسانا غير عاديا وكان مشرفا بكلام الإلهي، لكن من هذا الذي هذا يحيى المصلح؟ فلم يذكر، لا يوجد وجوده. فهذا لغز في لغز عجيب في التاريخ. حيث كان يحيى عليه السلام نبيا عظيما بعد المسيح عليه السلام، وتنبأ بهذه النبوات العظيمة، ولكن لم يذكر له اسم في التاريخ. فلا نجد ولا شهادة واحدة أنه كان فلانا وابن فلان، ولا نجد تاريخ نسبه. فهذا هو لغز في التاريخ. لكن ما يزيدنا تعجبا هو أن أسلوب بيانه هو يشبه كثيرا أسلوب يحيى المعمدان، ويبدو كأن يحيى المعمدان هو أملى عليه وهو كتب كل هذه الأمور. والأمر العجيب أن بعض الناس يقولون أن يحيى الثاني كان تلميذا ليحيى النبي عليه السلام، لأنه يتكلم بلغة يحيى وأسلوبه يحيى، لكن لا نجد وجود في التاريخ ليحيى الثاني هذا. لكن كان من التأكيد موجودا، ويقال إنه كان تلميذا ليحيى النبي لكنه غير معروف، لكنه هو يكتب كل هذه الأمور. فهذا الأمر مهم جدا، لأن يحيى عليه السلام النبي أي حاجة كان له أن يتنبأ بها، أن ينشر بهذه النبوات باسم يحيى غير المعروف، وبدلا من أن ينشر باسمه وكأنه اسم منفصل. فمن هنا أستطيع أن أقول وأن أميل إلى هذا أن هناك إمكان قوي أنه بذلت الجهود لقتل يحيى عليه السلام، لكنه أنقذ بعد ذلك. فهذا صحيح أنه بذلت وكانت جرت المحاولات لقتله، لكنه نجا من ذلك، وبعد ذلك هاجر من ذلك المكان واختفى في مكان. فهناك وجدنا أمرا آخر ممتع في التاريخ، أنه السفن التي كانت تمشي من يروشلم إلى الروم، ففي هذا الطريق كانت هناك جزيرة حيث كان بعض الناس ساكنين، فوجد هناك قبران ضريحان، اسم صاحبيهما يحيى، فأحدهما يحيى الأكبر ويحيى الثاني، لكننا لا نعرف نسبهما من أين كان قد أتايا وابن من كانوا. لكن هذه الرواية هي ممتعة جدا، و يحيى الأهم والأكبر الذي هو
يذكر عنه أنه كان جالسا ومقيما في جزيرة في abandoned، فهذه الجزيرة الصغيرة هي صخرية ولا إمكان لأن يعيش الإنسان هناك وحده، فيقال أنه كان مقيما هناك. ومن هنا قد عثر على بعض كتاباته حيث يذكر المسيح الإسلام ويذكر أنه على مراسلة معه، فهو جالس هناك ويعبد الله تعالى وعلى مراسلة مع المسيح الإسلام. فمن هذا يحيى ومن هذا الذي كان قد غاب؟ فأي حاجة كان لذكر هذه الغاز في صحيفة قمران؟ فكل هذه الأحداث هي تسمح لنا بالبحث في هذا. فالحقيقة أننا وصلنا إلى هذه الأمور نتيجة البحث، فهناك نجري البحوث أكثر أيضا. ولهذا سبب انقسم الباحثون الغربيون إلى قسمين، فبعضهم يقولون أنه نجد الإشارة إلى قتل يحيى لكن لم نجد الشاهد القطعي على أنه قد قتل فعلا. بعضهم يقولون أن في كتابات يوحنا نجد آثار كتابات يحيى، ولكن لا أحد يستطيع أن يحمل هذا، فلهذا لا يمكن أن يكون هذان الاثنان واحدا. فهذا قد هؤلاء افترضوا هذه الفريضة، يقدمون بناء على هذا الافتراض ثبوتا، فيقولون بما أنه لا يمكن أن يكون هذان واحدا فلا بد أن يكون هذا الثاني هو تلميذا للأكبر. فلكن هنا ينشأ السؤال: لماذا أي حاجة كان لهذا التلميذ أن يختفي؟ إذا كان سيده قد قتل فلماذا هذا التلميذ هو يتوارى ويختفي؟ فمن العجيب أنه يصدر هذه النبوات العظيمة لكنه يسكت، ولا يعرف عن والده ولا ابنه ولا نسبه شيئا، أين كان يسكن. فيثبت من هنا يثبت أن هذا اللغز ليس لغزا عاديا وإنما لغز كبير. ولماذا بدأ هذا اللغز لا نعرف. فالحقيقة أنني أنا شخصيا عندما وجدت في القرآن الكريم ذكر يحيى عليه السلام حيث الله تعالى يقول اسمه يحيى ولم نجعل له من قبل سميا، فخطر ببالي دائما أن يحيى يقال لمن يعيش ويحيى، فهنا في هذا الاسم نجد بشارة كبيرة. وإذا قتل هذا يحيى من المعروف أن الأنبياء عادة لا يقتلون، فهذا الرد على دعاء زكريا يبدو عجيب جدا. ولفترة أنا طمأنت قلبي أنه يمكن أن يكون المراد ويكون هذه البشارة أن هذا يحيى إذا قتل فلا بأس، لأنه قتل شهيدا والشهيد هو لا يموت وهو يحيى ويعد حيا. لكن هذا الاستنباط لم يكن لأناس ذلك الوقت، فإنما هذا الاستنباط قدمها لنا القرآن الكريم أن الشهداء هم أحياء. إن الناس في زمانه هم رأوا هذا المدعي أنه ادعى وقتل هكذا، ثم نجد طريقة قتله ولا تستقيم مع شأن الأنبياء. فمن المحتمل ونحن نعرف أن الأنبياء هم يقتلون، ومن المحتمل أن يقتل نبي لاتحاد قومه ويمكن أن يواجه الأذى من قومه، لكن إذا أن يقتل نبي لإقابة على نصيحته لملك على تصرفه المشين فهذا موضوع غريب. فلهذا خطر ببالي أن أبحث في مسير يحيى الإسلام كيف كان عاقبته وكيف مسيره. ففي هذا الصدد هناك السيدة المصري السيدة محا، فهي عضوة لفريق البحث لنا عندنا، فهي باحثة جيدة وتجتهد كثيرا، فإنني عهدت إليها هذا البحث. فمعها السيدة فوزية شاه، فهي تبحث عن صحيفة قمران. فإذا وصلنا إلى أي نتيجة فسوف أقدم هذه النتائج للجماعة الإسلامية الأحمدية.
لأنه من المحتمل أنه كما عثر على قبر المسيح الإسلام بعد 18 قرنا بعد وفاته، فإذا عثرنا على وفاة يحيى أيضا فلهذا يجب أن نتابع البحث. فهكذا سوف يمات اللثام عن هذا اللغز. فهنا يبقى السؤال الواحد آخر، أنه عندما قد بيّن المسيح الموعود عليه السلام المماثلة والمشابهة لحضرة السيد أحمد شهيد مع يحيى، لكنني كما بيّنت لكم أن المسيح الموعود عليه السلام لم يتحدث في هذه المماثلة قطعا بأنه قدم هذا، قال هذا بناء على الإلهام، فلم يجزم على ذلك. فأين ذهب هذا؟ فهناك عندي شهادة السيد ماستر عبد الرحمن مير سينغ التي قدمها لسيدنا المصلح الموعود، فسوف أقدم لكم. فالحقيقة أن المصلح الموعود رضي الله تعالى عنه كان قد ألقى خطبتين وثلاثة على موضوع يحيى عليه السلام، ويبدو أن علماء وقتهم كانوا قد أثاروا مثل هذا التساؤل، وهذه ليست إساءة، فمن حق ومن عمل علماء الحق أنه إذا كانوا على اختلاف مع الخليفة زمن فيجب أن يناقشوه ويقدموا له آراءهم، فلأنه ليس في الجماعة الإسلامية الأحمدية أي دكتاتورية، فلم أجد في أي خليفة أنه استاء وانزعج من أي اعتراض ومن أي رأي مخالف لرأيه، بل كان الخلفاء يشجعون ذلك. فهذا هو الطريق للنقاش والحوار. فلم يقل أحدهم من هذا الذي يكتب إلي فأنا الخليفة، فلا كلا، بل كان الخلفاء يشجعون ذلك. فإنني أنا شخصيا أيضا يكتب إلي العلماء ويخالفونني في الرأي، وحتى العلماء الجماعة بل من غير الأحمديين، العلماء من غير الأحمديين أيضا هم يكتبون إلي. إنني لم أغضب ولا مرة أنهم لماذا هؤلاء يكتبون ولماذا يخالفونني في الرأي، بل إنني أقرأ كل هذه الآراء وهذه البحوث، وأحيانا أجد فيها النكات الجيدة جدا رائعة جدا. فإنما أقدمه هي المجهود الجماعي للجماعة الإسلامية الأحمدية، فليس هناك شخص واحد. ستكون هذه الجهود جماعية إذا قدم كل العلماء إلي بالتقوى والأمانة، قدموا إلي المحصول العلمي لهم، وحتى حتى أطلب من غير العلماء أيضا أن يكتب إلي إذا وجدوا أي نكتة جيدة. فبعض الناس يقولون لي من أين أخذت كل هذا العلم الغزير، فإنني يقول هذا العلم ليس لي، وإنما هذا الذي أقدم لكم علم الجماعة. فحيثما يجد أحد من الأحمديين أي نكتة من العلم فهم يرسلون إلي ويكتبون إلي. فهذا هنا هي بركات الخلافة، وهذا بركة مهمة جدا، حيث يجتمع هذه العلوم هنا في المركز، وهنا نبحث ونفحص وكل ذلك ونقارن ونقدم النتائج الجيدة للجماعات، فلا نقدم هذه الافتراضات، بل بعد البحث والنقاش هنا في المركز نقدم هذه النتائج. الآن أقدم لكم البيان الحلفي للصحابي عبد الرحمن مير سينغ الجالندري، فالذي قد طلبه منه سيدنا المصلح الموعود رضي الله تعالى عنه، وقد قرأه في خطبة له. فهو في هذه الشهادة يقول إنني أقسم بالله تعالى وأقول إن سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام قد بين مرتين، سمعت حضرته عليه الصلاة والسلام يقول مرتين في المسجد المبارك، وكأن حضرته ما زال الآن أشعر كأنه يتكلم أمامي. فقال حضرته إن الله تعالى قد أقام السلسلة المحمدية مقابل السلسلة الموسوية،
فكان أول نبي مؤسس السلسلة بالأمة الموسوية كان سيدنا موسى عليه السلام، وكان النبي الأخير في هذه السلسلة سيدنا عيسى عليه السلام، وكذلك سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو المؤسس والباني لهذه السلسلة المحمدية، والخليفة الأخير لهذه السلسلة هو المسيح الموعود الإسلام. فلا يمكن أن يقتل أول نبي وآخر خليفة لأي سلسلة. أما هذا ذكر يحيى فهذا جاء على الهامش، لكن الأصل هو والذي عليه البناء هو السلسلة، هو أول نبي للسلسلة وهو لا يقتل، وكذلك السلسلة الخليفة الأخير لأي سلسلة لا يقتل، وإلا يلتبس الحق على الناس. وفيما بينهما إذا قتل أي نبي فهذا لا يتنافى مع ما ورد في لو تقبل علينا بعض الأقاويل، فهو موضوع آخر. فهذا ما هذه المماثلة التي بينها المسيح الموعود عليه السلام لم ينتبه إليها الناس قبل هذا، وهذا لا يتنافى مع ما ورد في لو تقبل علينا في القرآن الكريم. فحيث حيث ورد أيضا أن هؤلاء الناس كانوا يقتلون الأنبياء، فمع ذلك أن الله تعالى يقول لو تقبل علينا بعض الأقاويل، ففي ظاهر هذا تضاد، لكن هذا ليس تضاد، وإنما سيدنا المسيح الموعود عليه السلام بين هذا الموضوع أن هناك المماثلة الحقيقية هو بين النبي المؤسس لكلتا السلسلتين والخليفة الأخير للسلسلتين كلتيهما. فإذا قتل أي نبي بينهما فهذا لا يتأثر بذلك هذا الدليل، فإن قد وعد الله تعالى في القرآن الكريم أنه سوف يحمي النبي صلى الله عليه وسلم، حيث قال والله يعصمك من الناس. وهنا سيدنا المسيح الموعود عليه السلام هو يقدم في هذا الدعوة نفسه أيضا، ويقدم هذا الأمر دليل كدعواه، وبذلك كان يدعو الكثيرين، يدعو الجميع لقتله، فكان يتحدى بذلك أنهم تعالوا وحاولوا أن تقتلوني لكنكم لن تتمكنوا من قتلي، فإذا كنت كاذبا فسوف أقتل. فبعد ذلك حدثت حادثة الإكرام ورفعت ضد حضرة الإسلام من قبل المسيحيين القضايا الكثيرة للقتل، وجرت المحاولات لقتل الكثير لكن لم تنجح ولا محاولة واحدة لقتله. هذا الأمر ممتع جدا، فما أقرأ عليكم. فيقول الصحابي لقد قال المسيح الموعود عليه السلام هناك تشبيه جانب آخر للتشبيه والمماثلة، وهو أن حضرة يحيى عليه السلام هو كان النبي قبل الخليفة الأخير في السلسلة الموسوية، فهكذا استشهد وهذا يحيى قتل، فهكذا إذا استشهد السيد أحمد بريلوي الذي كان إرهاسا لي وقد ظهر قبلي وكان المجدد. فالآن يقول حضرته أقدم لكم أمرا آخر، وهو أننا لا نجد الشهادة القطعية على أن السيد أحمد شهيد هو أيضا قد قتل. يقال أن السيخ هم قد أخذوه وبعد ذلك ربما قتلوه، لكن هذا ما أقول هو بناء على مطالعتي القديمة، فإنني أدعو وأطلب من العلماء أن يبحثوا في هذا، وإذا وجدوا شيئا فليخبروني. يقال أن له قبر في منطقة في محافظة هزارة في باكستان، لكن هذا أيضا ليس قطعيا أن صاحب هذا القبر هو السيد أحمد شهيد، لم نجد هناك أي شهادة قطعية على ذلك، فإنني أريد التحقيق والبحث أكثر على هذا. فإنما إن الدعوة القطعية للمسيح الموعود عليه السلام فهذا كان ضمن ما تكلم عن زاهية، وإنما الدعوة القطعية لحضرته هو أن النبي الأول لأي سلسلة والخليفة الأخير لذلك السلسلة لا يقتلان، فبينهما إذا قتل شخص فهذا لا يتأثر ولا يتنافى بهذا مع هذا، لأنه بذلت الجهود للقتل فلقتل كليهما. فإذا كان الله تعالى قد
نجى أحدهما من القتل ولم ينجي الآخر، فلا يتأثر بذلك دليل المسيح الموعود الإسلام وصدقه في هذا الدعوة. فلهذا إنني لا أشعر بأي تردد في هذا، ولا أجد أي اضطراب. فعندما سوف نبحث في هذه الأمور فتظهر لنا وما نكتشف من الحقائق فسوف أخبركم في الأخير. فإنني قد أوصيت السيدة مها، فعندما سوف يجلس هذا الفريق، فريق البحث، ويقدم هذه المحاصيل العلمية، فسوف يجري الحوار ويناقش. عندئذ سوف تظهر بعض المنافذ الأخرى للبحث، حيثما نتوصل إلى أي حقيقة ونتيجة فسوف ينشر ذلك في مقال صغير أو كتيب صغير، يعني تفاصيل قصة يحيى عليه السلام. أما الروايات من الحديث فإلى الآن لم نجد أي روايات تجزم لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد ذكر أن يحيى عليه السلام قتل قطعا وجزما. فهذا الحديث يعني لم نجد هذا الحديث الذي يكون متصلا ويوجد في كتب الثقة، ولا يوجد في هذا الحديث أي أمور سخيفة واللغوة مثل ما حدث ذكرت لكم قبل هذا عن بخت نصر أن رواية تذكر أن رواية ذكرت هذا بخت نصر الذي كان قبل 570 سنة، لكن هذه الرواية تذكره بعد 570 سنة، وحيث يهاجم بعد 570 سنة بعد وفاته. ويجب أن يكون هذه الروايات خالية من كل هذه اللغويات والسخف، فلأنه لا يمكن أن ينسب أي لغو وسخف إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فبناء على هذه الأصول القطعية أنني أدعو العلماء أن يقدموا هذه إذا وجدوا أي شهادة، وأرجو أن يرسلوها إلي. فنحن نبحث ولا ندعي، فإذا الإنسان إذا وجد شيئا خلاف دعواه فهو ينزعج، لكن إذا كان يبحث ويحقق فحيثما ذهب هذا البحث فسوف نقبل لكن لابد أن نفحص كل هذه الروايات ونتحرى ونتقص الحقائق، وبعد ذلك نقول لكم النتائج. فهناك وجدت حديث من رواية في كنز العمال، وهذه الرواية هي منسوبة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، يعني متصلة. فحيث يقول الراوي: لقيت رسول الله ومعي وسيف بربري، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن قوم هذا أتاه نبي قبلي فذبحوه وطبخوا وأكلوا لحمه وشربوا مرقه. فيقول حضرته إن هذه المعاملة القاسية مع الأنبياء لا يقبلها القلب. فصحيح أن هذه الروايات هي ذكرت أنها متصلة، ولكنها ذكرت في كنز العمال الذي نشرت حاليا في 1314 من الهجرة. فهذا الكتاب من المتأخرين جدا، ووجود هذه الروايات في هذا الكتاب عن الأنبياء يبين ويرسم مشهدا بشيا لا يتصوره الإنسان. فإذا كانت هناك روايات في الحقيقة فإن اكتشافها بعد هذه المدة الطويلة تجعلها مشكوك فيها فغير جديرة بالثقة. فكما قلت إنه إذا قال أحد بعد 1000 سنة من اليوم أن أحدا يكتب يجمع الروايات ومعياره مثل المولوي دوست محمد مؤرخ الأحمدية، فإذا قال إنه وجد هذه الرواية ولم يذكرها المولوي دوست محمد في تاريخه، فماذا سوف يقوله له الناس؟ فهل سوف يثقون به؟ فإنما هؤلاء الناس يقولون لا يعترضون على هذه الروايات لسبب عزة النبي صلى الله عليه وسلم واحترامه وعشقه، فلا أحد ينقض هذه الروايات. لكنني
حسب ما تدبرت في أوضاع هؤلاء المحدثين، فهؤلاء هم كانوا أكثر ما يخدمون هذه، أكثر من خدموا النبي صلى الله عليه وسلم هم هؤلاء الأئمة، أئمة الحديث. فهؤلاء الأئمة هم نقدوا هذه الروايات فلم يأخذوا ولم يتلقوا كل ما وجدوا، وإنما فحصوها واختبروها ونقدوها وجرحوها، فلم يقبلوا فقط لاسم لأي روايات بأن منسوبة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. حتى إنه قد ورد عن الإمام أبي حنيفة أنه رأى في الرؤيا أنه ينبش قبر النبي صلى الله عليه وسلم ويأخذ بعض الإزام ويختارها ويرد بعضها ويكرهها، فقلق جدا. ولكن بعض المعبرين ساعدوه وقال إن هذا ما تفحص هذه الروايات المنسوبة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وتبحث فيها وتختبرها وتنسب ما هو في الحقيقة للنبي صلى الله عليه وسلم، وتترك وترمي هذه الروايات الافتراضية. فهذه الخدمة التي تقوم بها إن الله تعالى أعجب بها كثيرا، وهذه الإشادة من الله تعالى في رؤياك. فيقول حضرته فنحن ما نبحث ونختبر وننتقد هذه الروايات فإنما احتراما للنبي صلى الله عليه وسلم، ولا نسيء إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما نعظم النبي صلى الله عليه وسلم حتى لا ينسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم قول يفسح المجال للمعترضين أن ينتقدوا أقوال النبي صلى الله عليه وسلم، فأن يبتلى الأحبة أيضا للابتلاء. فهذا ما أقول، هذا هو المبدأ وهذه هي الأصول التي حيث نجد في هذه الروايات الشهادات الداخلية أن هذه الأمور وهذه الأقوال لا يمكن أن تصدر فمن النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يمكن أن يقول النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذه الأمور السخيفة. فهذه الروايات التي تكشف وتكتشف بعد مئات السنين لا تجدر أن تسمى الأحاديث. فالإمام رازي أيضا يقول كما قال مثله العلماء الآخرون، وهذا هو موقفنا، أن المراد من القتل ليس في الحقيقة القتل المادي، وإنما ليس ضروري أن يكون قد قتل هؤلاء الأنبياء. لهذا لابد من البحث في هذه الأحداث كما يجب. فإذا وجد أي نبي قتل وثبت أنه قتل فلا بد أن نلجأ إلى التأويلات ولا ننكر فورا أنه لا يمكن أن يكون أن يحدث القتل. لكن كل هذا الباب هو بحاجة إلى البحث والفحص أكثر. والإمام رازي يقول إن هؤلاء الناس هم كانوا يعاندون تعليم الأسلاف ويواجهون بتعنت، فكانوا يعارضون الأنبياء، فتصرفهم هذا وأعمالهم هذه هي بمثابة القتل. فيقول هذا هو المعنى الأصلي. لكن مع ذلك إن اليهود حاولوا وسعوا لقتل زكريا ويحيى. فهنا قد ذكر الإمام رازي كلمة سعي، أو فيجب أن نرى هل هنا استخدمت كلمة سعي أم لا. فعلى كل حال كتب الإمام رازي أنهم سعوا لقتل زكريا ويحيى. فيقول حضرته سوف أبحث هذه الرواية. عادة يكتب النص العربي مع هذه المراجع المقتبسات، لكن هنا لم يكتبوا. على كل حال الإمام رازي جميل إلى أن هؤلاء لم يقتلوا، لم يتمكنوا من قتله. لابد أنهم سعوا لذلك وحاولوا ذلك لكن لم يستطيعوا القتل، وإنما قصدوا كما قصد اليهود وزعموا أنهم أيضا قتلوا عيسى عليه السلام. ولكن لم يذكر دعواهم أيضا. فهنا لابد من البحث أكثر. في التفاسير هناك يذكر قتل 3 أنبياء هم زكريا ويحيى وأشعياء، وتفسير قرطبي وفتح البيان وتنوير المقياس في هذه التفاسير. كتب في تفسير فلما قتلتموهم إن كنتم صادقين أنه إشارة إلى قتل هؤلاء الأنبياء 3. فأثير هذا البحث أن
أن من قتلهم كانوا أجداد هؤلاء اليهود، فلماذا اتهم هؤلاء وأدينوا بذلك؟ ولماذا يقال أنتم قتلتموه؟ فأنتم تتحدثون كل هذه الأمور. فالحقيقة أن أعداء الأنبياء ومعارضيهم هم يكونوا مظاهر بعضهم بعضا. فالإنسان فالإبليس هو يظهر في مظاهر مختلفة ويتجسم في أعداء هؤلاء الأنبياء، فسواء سميناها إبليس أو أبا جهل ومهما سميناها، لكن هذا هو أعمال الشيطان. فهؤلاء هم وتيرتهم ودعبهم موحد في معارضة الأنبياء في زمن كل نبي. فالمراد أنكم تدانون فالمراد أنكم أيضا مدانون، ولأنكم أنتم أيضا تتخذون نفس الموقف في معارضة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، الموقف الذي اتخذها الأوائل في قتل الأنبياء في الماضي. يقول حضرته قد وجدت هذه الرواية من الإمام رازي حيث يقول: ثم إن اليهود سعوا في قتل زكريا ويحيى ويزعمون أنهم قتلوا عيسى عليه السلام أيضا، وذلك يدل على أن أولئك القوم إنما طلبوا هذه المعجزة من أولئك الأنبياء على سبيل التعنت، إذ لو لم يكن كذلك لما سعوا في قتلهم. فيقول حضرته ليس هناك حاجة لأذكر كل هذه الروايات. فعلى كل حال كل هؤلاء المفسرين هم انقسموا في قسمين، بعضهم يقولون قتلوا وبعضهم يقولون ليس القتل الحقيقي. أما تفسير الشيعة فقد روي عن الإمام صادق في تفسير البحر المحيط لأبي حيان الأندلسي، فيقول إن صدر هذا القتل على أيدي هؤلاء الأجداد والآباء. فيقول حضرته أن في تفسير صافي أن هؤلاء هم لم يقتلوا الأنبياء بالسيوف، وإنما هؤلاء أضاعوا رسالة الأنبياء، وهذا هو بمثابة القتل. على كل حال هذا الإمام صادق أيضا لم يكن يؤمن بأنهم قتلوا جسمانيا، فهذا رأيهم هذا يحيط جميع الأنبياء ولم يستثنى منهم أحد. فهناك بحث آخر ليس بظلام للعبيد، أي أن الله تعالى هو لا يظلم أدنى ظلم بعباده. فهذا قد ذكرته مختصرا قبل هذا، والآن أكرر مرة أخرى باختصار وأقول إن العلماء كتبوا وقد أثاروا البحوث ناقشوا هذا، بأنه لماذا استخدم كلمة زلام. فإنما الزلام هو صيغة المبالغة الذي هو يظلم كثيرا جدا. فمن هنا يحدث الشك أنه هل يمكن أنه ليس زلاما إذا كان نفي للزلام، فهل يمكن أن يظلم ظلما بسيطا؟ فالأصل كلمة عبيد قد بينت أن هذا أسلوب البيان، أنه عندما ينفى الشدة فهذا يحدث في العكس أيضا. فمعنى أنه ليس بظلام معنى هذا أنه لا يظلم أدنى ذرة، فلا يمكن أن يصدر منه ولو ظلم بسيط، فهذا هو أسلوب للنفي. فهذا يقول حضرته في رأيي أن القرآن الكريم استخدم هذا الأسلوب. وهناك جانب آخر لنفهم معنى هذا، فإن القرآن الكريم استخدم كلمة عبيد، وقد بينت لكم أن عبيد هو كان يستخدم للمسترق. فمعنى هذا هؤلاء المسترقين الذين هم ليس لهم أي قيمة وهم عديم الحالات، فحتى الظلم البسيط العادي جدا صغير جدا يعتبر ظلما كبيرا بحقهم. فهذا لا يجدر ولا لا يليق لأحد ذي أخلاق جيدة ولصاحب التصرف الصالح. المراد هنا كيف أنتم تقولون إن الله تعالى ظالم؟ فهل سوف يظلم هؤلاء العبيد الذين لا قيمة لهم وهم عديم الحيلة؟ فهذا لا يجدر بالله تعالى.
فيقول حضرته هذا هو أسلوب البيان حيث نفي الظلم نهائيا. فلفت الله تعالى انتباه إلى أن حتى الظلم البسيط بحق هؤلاء العبيد هو يعتبر ظلما كبيرا. فسيدنا المصلح الموعود رضي الله تعالى عنه هو أيضا اتخذ هذا الموقف، حيث يقول نحن في اللغة الأردية أيضا تقول لا تكن بهذا الاعتداء، بهذا الحد للاعتداء. فهذا لا يعني أنه الاعتداء البسيط يمكن، فلا تعتدي كثيرا بل يمكن أن تعتدي قليلا. فإنما المراد إن الاعتداء البسيط حتى بحق البرية يعتبر اعتداء كبيرا. فإن الله تعالى كيف يمكن لي أن أظلم هؤلاء العبيد، وإذا ظلمت هؤلاء العبيد ولو كان بسيطا فسوف أعتبر ظلاما. فهذا هو المعنى للظلام. فبقية الأمور هي قد بينتها لكم، فلم يبقى هناك شيء. لقد تكلمت عن ما قال الويري في عن بنو قينقاع، وهذه الرواية قد بينتها وعلقت عليها. وأما ما قال ريتشارد بيل فالمستشرق ريتشارد بيل فقد تكلمت حوله أيضا، فيمكن أن تأخذ مني هذه المقتبسات. فهناك رواية أخرى أود أن أقرأها عليكم، فهي أنني قد طلبت من رئيسة الفريق الباحث قلت لهم أنني أتذكر أن فيليب لم يكن زوجا لهذه العشيقة لهيرودوس، وحيث تبين الروايات أن هيرودوس كان يعشق زوجة أخيه فيليب، لكن بعض الروايات الأخرى هي تفند هذا. فهذه الرئيسة للفريق الباحث نبيلة شاه هي أرسلت لي هذه التفاصيل، وهي أرسلت فاكس. بحسب ذلك هناك المؤرخ المشهور يوزيفس هو له الرأي الشخصي والانتباه الشخصي، وهو لا ينسب هذه الواقعة لقتل يحيى إلى هذه المكيدة لذات تلك المرة، وإنما يقول إن هيرودوس قتل يحيى عليه السلام لأنه كان يخشى منه أن يكون قائد الانقلاب ويتمرد على الحكومة الرومية، فبسبب ذلك هيرودوس كان قد دبر قتله. فإنني في سابقا كنت قد قلت لكم أن في هذه الرواية هناك اختلاف، فهذا هو الاختلاف. فبعض الناس يقولون أن عشيقة هيرودوس كان زوجة أخيه فيليب، لكن البعض الآخرون يقولون أن زوجة أخيه فيليب لم يكن اسمها هيرودياس، وإنما كانت تسمى سلومي. حدث خلط، وهذا كان شخص آخر اسمه أيضا هيرودوس. فيقول حضرته إن الدلائل التي أنا قدمتها لكم في هذا، فأنني في هذه الواقعة قد وجدت الشاهد على دليلي، فهو هذا المؤرخ جوزيفس، وهو يفند هذه الفكرة أن يكون يحيى قد قتل بسبب هذه المكيدة من هذه العشيقة. فهو يقول ويستبعد الفكرة أن يكون يحيى عليه السلام مسجونا في الشمال على بعد 70 ميل من مكان الاحتفال حيث كان في الجنوب، يسمى أيضا اسم القلعة أيضا. يقول حضرته لم أكن أعرف هذا المرجع وهذا المقتبس، فإنني أنني بحثت انطلاقا من أسماء المدعوين الذين ذكروا، فهؤلاء المدعوين كانوا من سكان المنطقة الشمالية، فكان من المستبعد أن يذهب بهم جميعا إلى هذه القلعة الواقعة على الحدود وهو في الجنوب. وخاصة إذا لم يكن يعرف أن هيرودوس أن هذه الفتاة هذه العشيقة سوف تطلب منه رأس يحيى، هذه الفكرة هي مغلوطة تماما ولا تجدر بالقبول.
من الحقيقة أن هذا الإطفال كان في الجنوب، أما يحيى فكان في الشمال. أن هذا الإطفال كان في الشمال ويحيى كان مسجونا في القلعة في الشمال. وخاصة نحن لا نعرف عن اكتشاف جثمان يحيى وتسليمه، فإنما يذكر القبر فقط. فكل هذه الأمور هي بحاجة إلى البحث والتحقيق، وعندما سوف يكتمل هذا التحقيق فسوف أقدم لكم كل هذه النتائج. Herod's brother Philip was not the husband of Herodias, with whom Herod was having an affair. वो मैंने कहा था ना उसमें इख्तलाफ है, वो ये इख्तलाफ है। इख्तलाफ ये है कि बाज़ लोग कहते हैं कि वो फिलिप की बीवी थी, बाज़ कहते हैं कि फिलिप की बीवी का नाम तो हेरोडियस था ही नहीं, वो और है, और फिलिप की बीवी का नाम सलोमी था। लिखते हैं हेरोडी विद whom Herod was having an affair। पूरा फिक्र फिर पढ़ दूँ। Herod's brother Philip was not the husband of Herodias, with whom Herod was having an affair, but the husband of Salome, the husband of Herodias, but the husband of Salome। फिलिप इसका भाई जो था उसकी बीवी का नाम सलोमी था, हेरोडियस था ही नहीं, इसलिए ये बयान गलत है कि अपने भाई की बीवी से उसने एक किस्सा चलाया हुआ था। The husband of Herodias being yet another Herod, उसका नाम भी हेरोड ही था, वो कोई और शख्स था और हेरोड का हम नाम था। Mark seems to suggest a celebration of Herod's birthday in his palace at Tiberias, but Josephus says John the Baptist was executed in Machaerus. Tiberias is in the north and Machaerus was down in the south, quite a distance apart, and as Mark suggests in chapter 6 verse 28-29, it is impossible that the soldier beheaded John the Baptist in Machaerus and immediately brought back the head to Tiberias। जो मैंने इस्तेदलाल कायम किया था उसके हक में ये एक और गवाही मिल गई है। الآن يقرأ حضرته هذه المقتبسات باللغة الإنجليزية التي قدمت لكم الملخص، والملخص هو أن هذا هيرودوس الذي كان عاشقا زوجة أخيه، وهذا كان شخص آخر، حصل الخلط. فهكذا يعني القصة التي فيها أن هيرودوس هو كان عاشقا لزوجة أخيه فيليب، وهذا شخص آخر. فحسب الرأي الجوزيفس المؤرخ هو يقول أن هذه القصة ليس لهيرودس الملك، فإنما هذا الملك هيرودوس هو قتل يحيى لأنه كان يخشى منه أن يقود الانقلاب ضد الحكومة الرومية. ثانيا هو يفند أنه لا يمكن أن يتوجه كل هؤلاء المدعوين إلى هذه المنطقة على بعد 70 ميل، فبينهما 70 ميل يعني بين سجن يحيى والقلعة التي كان مسجون فيها سيدنا يحيى الإسلام في الجنوب، فبين الجنوب والشمال هاتين المنطقتين 70 ميل، فهذا غير معقول أن يسافر كل هؤلاء للأطفال، وخاصة لم يكن يعرف هيرودوس أن عشيقته سوف تطلب منه رأس يحيى. فكل هذه الروايات هي مختلطة، وهذه الرواية بأنه قتل بنتيجة طلب عشيقة هيرودوس فهي مفندة وغير جديرة بالاعتبار। ये मैं तिलावत कर चुका हूँ। अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह अहदा इलैना अन्ना नुमिना, हो चुकी है ना तिलावत। ये आयत है 184। अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह अहदा इलैना अल्ला नुमिना बिरसूलिन हत्ता यातियाना बिक़ुरबानिन ताकुलहुन नार
कुल क़द जाअकुम रुसुलुम मिन क़ब्ली बिल बय्यिनाति व बिल्लज़ी क़ुल्तुम फलमा क़तलतुमूहुम इन कुंतुम सादिक़ीन। तो तर्जुमा ये है कि वो लोग यक़रा हज़रत तर्जुमा लुर्दी अलैहि आया अल्लाह ने हमसे इन्नल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह क़द अख़ज़ मिन्नल अहद यानी हाउलाए हुमुल जुहूद कानू व यक़ूलूना लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह क़द अहिदा इलैना किसी रसूल पर ईमान न लाए। अल्ला नुमिना ले रसूलिन हत्ता यातियना बिक़ुरबानिन ताकुलुहुन नार कुल क़द जाअकुम रुसुलुम क़ुल क़द जाअकुम रसूलुम मिन क़ब्ली देखिए इससे पहले तुम्हारे पास रसूल आए हैं क़द जाअ ar-rusulu क़ब्ली बिल आयाति व बिल्लज़ी क़ुल्तुम वल बय्यिनाति व बिल्लज़ी क़ुल्तुम यानी जो हम क़द जाऊ बिमा ततलबूना इन कुंतुम सादिक़ीन। फलिमा क़तलतुमूहुम इन कुंतुम सादिक़ीन लिमाज़ा अअरदतुमूहुम व ख़ालफ़तुमूहुम लिमाज़ा लम तुअमिनू बिही व लिमाज़ा लम तुइज़्ज़ूहुम व तुहतरिमूहुम व तुकरिमूहुम फ़कुल्लु हाज़िहिल मआनी हुना तंतबिक औ मा'ना ज़ालिका अन्नहु लिमाज़ा सअयतुम लिक़त्लिहिम जो मज़मून है फ़कुल्लु हाज़ल मौदू सौफ़ नतक़द्दम फ़ीही फ़अल्आन खुलासतन बय्यन लकुम व अन्ना बादल मुस्तशकीन अमसाल वेरी हम अयदन क़द तकल्लमू बिहुराइन व सख़िरू कसीरन वस्तहज़ऊ व क़ालू हाज़ल अम्र काना वादिहन व बसीतन फ लक कान अल-अम्र अल-बसीत अन्न अल-यहूद कानू यक़ूलून लन नुमिना लिरसूलिन हत्ता यातिजना बिक़ुरबान हत्ता युक़द्दिम मुअज्जिज़ाता ना कुर्बान ताकुलुहुन नार लकिन्नहु कैफ़ उहमिल हाज़ा तलब लेकिन बाद ज़ालिका फ़ी तफ़सीर हाज़िल बादिल आयात यक़ूल लम यकुन तकुन हुनाका मुअज्जिज़ा बल हाज़िल उमूर हिय इफ़्तिरादिय्या बल मुक़ाबिल ज़ालिका उन्ज़ुरु कैफ़ इन्ना इब्ना इलाहिना कैफ़ क़द्दमू हाज़िल मुअज्जिज़ात अल-अज़ीमा फ़सौफ़ आती इला तिल्कल आयात फ़ीमा बाद वल-आन उरीद अन उबय्यन लकुम मा हिया हाज़ल कुर्बान लिताकुलुन नार लकिन्नी अल-आन लम यब्क़ा वक़्त इल्ला लिउक़द्दिम लकुम बअद अल-मआनी लिबादिल कलिमात मिन अल-कवामीस फ़क़ुर्ब लफ्ज़ कलिमत कुर्बान हिय मुश्तक़्क़ा मिन क़ुर्ब व क़रबा यक़रबु क़ुर्बन व क़ुर्बानन यानी दना शख़्सन क़रबा मिन्हु यानी दना क़र्रबा यानी क़रबा فهنا كتب خطأ معنى قرب جعل أحدا قريبا فهذا يقرب بجلاء ورد في القرآن الكريم بجلاء فهذا كتب خطأ فمعنى قرب جعل أحدا قريبا أو أدنى أحدا فقوله لا تقربا هذه الشجرة في هذا هو القرب لا تقربوا مال اليتيم في هذا المعنى أن لا تأكلوا مال اليتيم يعني كونوا حذرين ومع أنه ليس لكم تصرف وعليكم إشراف على أمواله فهنا ليس المراد من القرب المادي بل لا تقربوا مال اليتيم معناه لا تقربوا هذا المال بنية الهضم والاستعمال بغير حق فقربان جمعه قرابين فيعني وسيلة تقرب إلى الله تعالى فالمعنى القربان ذريعة أو وسيلة القرب فبشكل عام يقال لكبش الفداء أو حيوان الفداء القربان كما قيل إذ قربا قربانا أي عندما قدم ابناء آدم قربانا أحدهما بنية صالحة والآخر باتباع لنفسه فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر فقد ورد كلمة قربان هنا في القرآن الكريم بهذا المعنى قربانا آلهة يعني هذه الوسائل التي تقرب إلى الآلهة بانا بمعنى بانا واستبانا وتبين وقد بينته قال الله سبحانه وتعالى وقد تبين لكم من مساكنهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم فالمعنى هنا الإفصاح والتوضيح والتفصيل فتفصيل شيء عن شيء وتمييز شيء عن شيء فليس هناك داع لأن نتطرق إلى كل هذه البحوث اللغوية فهي بحوث طويلة فالملخص تفصيل شيء وتمييز شيء عن شيء آخر
ففي الحقيقة البيان معناه هنا عندما يقول ما بين هذين، فمعنى هذا الشيء يفصل ويفرق بين هذين، فهذا يسمى أيضا تبيين. ففي القرآن الكريم استخدمت كلمة بينات بكثرة، ومعنى ذلك ما يبين ما يفصل ويميز الظلام من النور. فالقرآن الكريم قال خلق الإنسان علمه البيان، إن الله تعالى خلق الإنسان وآتاه ورزقه البيان. فالبيان معناه هنا القدرة على التعبير على ما في القلوب، ما في الصدور. فهذا استخدم مقابل حياة الحيوانات، فكل هؤلاء الحيوانات هي غير قادرة على البيان، فإن الإنسان هو وهبت له القدرة على النطق والبيان. ففي هذا البيان والنطق لم يحدث التطور التدريجي والارتقاء، وهذه القفزة هي عظيمة وكبيرة جدا، حيث لا نستطيع أن نقول أن شمبانزي أو غوريلا أو الحلقة المفقودة بين الإنسان وبين هذه الحيوانات، لا نستطيع أن نقول أن هذه الحيوانات كانت تتكلم بعض اللغات لكنها ولم تكن تعرف القواعد. لكن القرآن الكريم كلامه واضح جدا فيقول إن الإنسان وهب له البيان، فلم يوهب البيان للحيوان، فحيث لم يرزق له جهاز الصوت ولم يعطى له الأعضاء التي تحرك جهاز الصوت وتوصل رسالة إلى الدماغ. فقد وهبت هذه الحيوانات من هذه الآلات كلها في الحياة، فهذه القفزة هي غير عادية. فهذه الحيوانات لم تكن قادرة على التبيين على مدى ملايين السنين، فخلق الإنسان فجأة ووهب له البيان. فهذا لا نستطيع أن نحل هذا بهذه المبادئ التي يقدمها أصحاب الارتقاء، فهذه المبادئ للارتقاء. لهذا إن الله تعالى يصف هذا الخلق خلقا آخر، فكأنه خلق خلقا آخر، وكأن الخلق الجديد ظهر. فهذا هو المفهوم في الحقيقة في البيان، يعني القدرة على التعبير والإفصاح والتفصيل. وقد ورد في القرآن الكريم في وصف النساء في الخصام غير مبين، فهؤلاء السيدات والنساء عندما يختصمن وينازعن فلا يقدرن على بيان ما في، على التعبير على ما في قلوبهن. فعندما تلاحظون هذه النزاعات والخصومات فلا تفقهون شيئا، لا تفهمون شيئا. فهذا أنا لا أسيء ولا أجرح مشاعر السيدات، وإنما أقدم الأمر الحقيقي، الحقائق، أنهن عندما يختصمن فلا يستطيعن البيان. فعندما يخاصمن عندما يجب الهدوء وتركهن على حالهن، فبعد ذلك سوف يتبين الأمر. ففي حالة الخصوم يجب عدم التدخل، فإن هذا الفقدان للبيان أيضا يكون مؤقتا، فهذا نتيجة الحماس والثورة، فالإنسان يفقد القدرة على البيان. فالآن بينات. فالقرآن الكريم قد ورد مرارا في القرآن الكريم كلمة بينات، وأيضا مشتقات بيان أيضا، وقد تبين لكم من مساكنهم وقد تبين الرشد من الغي. فهنا أيضا قال لا إكراه في الدين، أي لا ضرورة للإكراه في الدين، فلا مجال إن حيث قد تبين الرشد من الغي، فحيث تميز الزيغ من الصدق والسداد، فإن الله تعالى ميز الحقيقة من الزيف، فبين الظلام من النور، فلا داعي لرفع السيف. فحتى يقول الإنسان إذا من لم يقبل أن هذا نهارا فسوف يقتل.
لأن الأزلام والنور بين فلا داعي لهذا الجهل. فقد بينا لكم الآيات، نحن قد فصلنا لكم الآيات ووضحناها، فيه آيات بينات. ففي هذه الآيات أيضا استخدمت نفس الكلمة بين، فلتستبين سبيل المجرمين، ليتبين ليتضح سبيل المجرمين وليكون معروفة أن هكذا يعمل المجرمون. نذير مبين، يعني هؤلاء الرسل هم يبينون الرسالة، فلا يبقى هناك شيء خفي. البينة هي الدليل الواضح سواء كان عقليا أو حسيا. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخلافات والقضايا الجنائية قال البينة على المدعي، عندما يحدث الخصام فعلى المدعي هو أن يقدم البينة، فالذي رفع الدعوة عليه فليس من مهمته وليس من واجبه أن يقدم شيئا في دفاعه ما دام لا يقدم المتهم أي بينة. فتابعا لهذا الموضوع، هذه المبادئ يجب أن نفهم موضوع الفحشاء. فأحيانا عندما يتهم أحد بالفحشاء فحسب مبادئ القرآن الكريم على المتهم أن يقدم البينة ويقدم الدليل، فما دام لا يقدم الدلائل والبينات فالمتهم والمدعى عليه هو غير مكلف بالدفاع. فهذا هو الموضوع الذي بينه رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحياة اليومية، أنه على المدعي أن يقدم البينة. وإذا كان عنده دليل والبينة وكان فيه وزن، فإذا كان دليله قويا وفيه وزن فعندئذ سوف يطلب من المدعى عليه. فأولا على المدعي أن يبين ويقدم شيئا، واليمين على ما أنكر، فالذي ينكر فعليه أن يقسم ويحلف. فهذا الموضوع هو له علاقة بالأمور الفقهية، وقد بينتها قبل هذا في بحث مفصل، وقدمت التوجيهات أيضا، لكنني الآن لست بصدد الأمور الفقهية ولهذا أتركها هنا. فقد كتب العلامة راغب الصنوف والأقسام كثيرة لهذا. فالبيان حسي والبيان حالي، لكنني ليس هناك حاجة إلى أن أخوض في هذه التفاصيل. وقد قدمت لكم بعض الأمثلة من القرآن الكريم وفيها كفاية، فلا داعي للتفصيل. والآن أقدم لكم تفسير غدا إن شاء الله نبدأ تفسير. والآن قدمت لكم بعض المعاني للكلمات الصعبة، وغدا سوف نبدأ تفسير في الدرس.